يقولوا اخر كاشف يراقش. هذا هو صح. قال لك dédicace للمارينو مع صباح ربي يا فتاح يا رزاق. dédicace direct باش ما كان المارينو تاع كاليتوس تاع سيدي موسى وتاع بوينان. حامي على روحك اليوم المارينو. ايه قال لك قالوا لي بلي صباح جبت صندوق واحد. خويا محمد مكبه. عاودنا السلام عليكم، صباح الخير عليكم وكم عارف واش تاع اليوم هذه كاينه بيضاء الاسعار. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، اليوم سلعه راهي ما شاء الله. خوتنا السلام عليكم، صباح الخير عليكم، يوم مبروك ان شاء الله علينا وعليكم. الله يبارك اليوم، بسم الله ما شاء الله، شو الله يبارك السلعة اليوم. طيب بسم الله ما شاء الله. المفيد السردين هذا واش راه كاين؟ كاين la cheddar ب 120,000، هذا واش راه عندنا سردين اليوم. كاين la cheddar ب 120، ال dorade بسم الله ما شاء الله élevage 140، chevrette الله يبارك 140,000. الحمراء كاينه حاضره متوفرة اليوم الحمراء moyenne الشوكة تاعها عمال ديك صحيح 220 لي مساورين شو الله يبارك. هذا ملحم وما فيه الشوك وشباب، سلم عليه ان شاء الله 120,000. وعندنا الباسامال حاجة شابه تاع فالسي 150. الباراكودا حاضر متوفر، poisson bébé فانيك ما فيه الشوك شو الله يبارك، calibre شباب 170,000. التشالبه حاضره متوفرة 65,000 اليوم. ال bonite فانيك كاين 70,000. السيبيا حاضره 170 اليوم. الباكوره بالحبه كاينه حبه فيها 5 كيلو 100,000. والله vrai chaîne de mer كاين 100,000 كيف كيف، والباكوره 100,000 الكيلو. عندنا تشوج 50,000 مع حبيبه لاريس، وكاين sépia moyenne رقيقه 120,000، وكاين حبيبه تاع les moules. خاوتنا انا متواجدين في دالاس بوغارا البوليده، رقم الهاتف 05 41 96 23 37. نزيدو لكم l'arrivage اللي كاينه. اجبد كاين les rondins كان دخلوا rondins جماعة اللي وصلونا اليوم كاينين 75,000. la mystère poisson bébé 130,000. هذا كيما ال merlu ما فيه الشوك وحاجه شابه وراه calibre شباب 130,000. chevrette كاينه هذه فانيك على حبه شابه شو الله يبارك، في هذا calibre وفي هذا calibre، هذا calibre 140,000. ال poulpe خشين ما كيلو ما تحت 120,000. خوتنا متواجدين في دالاس بوغار البوليده، رقم الهاتف 05 41 96 23 37. هذيك les rondins هذيك فيها الشوك خطايفه هذا. خوتنا متواجدين في دالاس بوغار البوليده، رقم الهاتف 05 41 96 23 37. اليوم البضاعة راهي بسم الله ما شاء الله، شو الله يبارك ما شاء الله. واش تقول لي مالا؟ روح راني رايح. هيا خوتنا باش ما نطولوش عليكم، يجبد يا 05 41 96 23 37. نهارك زين نعمتك سعدين. هذو كلهم مرة. الله يبارك. البيضة عندي خلوق. اسمح لي خويا. اسمح عني، اسمح. كاينه la cheddar 120,000، عندنا ال dorade d'élevage 140، chevrette 140، الحمراء كاينه calibre شباب ومليحه ماشي رقيقه fort 220. سورين كناري، شوف بسم الله ما شاء الله، poisson شباب، حاجة شابه 120,000. عندك قصمات كاينه 150,000، falsy ولا تحب كيما حبيت. باراكودا كاين 170,000، شالبه 65,000، البونيط 70,000، وكاين sépia حاجة شابه وراها ماشي خشينه fort مليحة 170,000. باكوره بالحبه فيها 5 كيلو ولا 6 كيلو 100,000. وكاين chaîne de mer، chaîne de mer وكاين حاجة شابه 100,000 كيف كيف الكيلو. تشوج مع لاري 50,000. كاين sépia صغيرة bébé 120,000، les moules 70,000. عندنا les rondins 75,000. وكاين poisson bébé la mystère، شو الله يبارك calibre اللي فيه ما فيهش رقيق هذاك وحاجه شابه او ب130,000. poisson bébé جماعة اللي ما يحبش ذراري يعيوه ولا في الماكلة يشيلهم، هذا poisson bébé ما فيهش شو كيما ال merlan 130,000. chevrette كيف كيف كيما راهي في الطابله ما فاتناش بلاصة برك 140,000. وال poulpe خشين 120,000 خاوتنا، poulpe شباب خشينه ب120,000. خاوتنا متواجدين في دالاس بوغار البوليده، رقم الهاتف 0541 96 23 37. كاينه crevette décortiquée 70,000، chevrette كيف كيف décortiquée 70. المفيد خاوتنا رانا متواجدين في دالاس بوغار البوليده، رقم الهاتف 0541 96 23 37. السلام عليكم حبابنا، مرحبا بكم ان شاء الله. اليوم الاثنين 18 نوفمبر على بركة الله، كالعادة حوت جديد جماعة، حوت frais poisson du jour. بسم الله ما شاء الله، كاين كل الخير، كاين كروفات، كاين la tranche، كاين la pièce، ربي يبارك، كاين حوت تاع كري friture mérou، كاين كل الخير، مرحبا بكم. بسم الله. كاينه chevrette جماعة fraîche matinée تاع الصبحية دارت 120 mille، الله يبارك. ها هي تاع العادة هذيك جماعة، calibre تعرفوه دوكا، تجي شوية ركيكه، دارت 120 120,000، سلعه حيه الله يبارك. عندنا la royale تاع الصبحية، بسم الله ما شاء الله، دارت 350 اليوم. وشنو هو جماعة؟ على حبه سلعه حبه كيختها الله يبارك، خشينا بالكل frais تاع الصبحية la royale بدون تعليق. هاي بسم الله ما شاء الله 350 mille. عندنا ليمون en tranche الله يبارك، كيما البارح زدنا خدمنا الحبة هذا وين قصيناها الله يبارك. هاي ليمون حي ما شاء الله، tranche fraîche بلا شوك، ليمون الله يبارك غني عن التعريف، 270,000 الكيلو. وعندنا ليمون en pièces دار 180,000 تي ليمون كي البارح 180 mille، حبه تاع نص كيلو 600 غرام 700 غرام في الحبة، تي ليمون حي الله يبارك 180. عندنا حبه كبيرة فيها حتى 3 كيلو. عندنا rouget moyen دار 200 mille، ما كاش بزاف rouget جماعة وناكس، دار 200,000 rouget moyen الله يبارك دار 200 mille. عندنا les sars خشانين تاع الصناره الله يبارك، des beaux sars تاع 250 غرام 300 غرام، سلطة noire ولا la simple ما شاء الله داروا 120 mille تاع كريم ما شاء الله خشانين ربي يبارك. عندنا la dorade grise تانوت كيف كيف، عفوا poisson de ligne خلاف كيف كيف تاع الصناره جماعة، dorade grise حيه sauvage الله يبارك دارت 150 الكيلو 150,000، حبات من 300 غرام حتى 600 700 غرام في الحبة. كاين دركيكه كاين دخشينه كيما حبيت les calibres. عندنا شوية les pagarotes هادو les pagres moyennes داروا 140,000 ما كانش بزاف، كاين واحد الكيلو ولا. كاين les saint-pierre الله يبارك كالعادة 190,000 saint-pierre frais حي ما شاء الله، هاي السلعة ربي يبارك 190,000 للكيلو. la soupe عندنا. النص كيلو ولا ما كاينش بزاف. sébille عندنا زوج حبات pratiquement ما كانش. عندنا les mérous ما شاء الله، عندنا des bons mérous جماعة اليوم، calibre moyen 2 كيلو، 2 كيلو ونص، الله يبارك. les mérous حيين ها، الله يبارك، سلعه fraîche، mérou حي، بسم الله ما شاء الله. وكاين حبه كبيرة تاع 4 كيلو ولا 4 كيلو ونص. كاين les calibres كامل، كاين 4 كيلو، هاي يكون très belle pièce. جماعة يحبوا الحبة كبيرة شويه، عندهم بحال وليمة ولا العرطه ولا اي حاجه. كاينه حبه كبيرة تاع 4 كيلو، كاين حبه تاع 2 كيلو، 2 كيلو ونص في الحبه، ما شاء الله، mérou حي. وعندنا شوية les pagres، الله يبارك. عندنا ال denté هذا ما شاء الله فيه 3 كيلو. عندنا ال pagre فيه كيلو ونص ولا عندنا ال pagre تاع 800 غرام، الله يبارك. كاين les calibres كامل ما شاء الله. pagre دار 240 كالعادة مع ال mérou. هذا هو جماعه، مرحبا بكم. هذه هي la présentation واش عندنا حوت اليوم ان شاء الله. كنا على royal، عندنا ال chevrette ركيكه، كاين les pagres، كاين ليمون en tranche ما شاء الله 270 الف، ليمون en pièces 180، rouget moyen 200، mérou 240 الف، Saint-Pierre 190 الف. عندنا la dorade d'élevage 150 الف كالعاده، 150 mille. عندنا les sars 120 mille، حاجة خشينه ما شاء الله. dorade grise تاع السناره 150 الف، la soupe 70 الف، sébille 160، و les pagres 140 الف. مرحبا بكم، ما يجي يدخل زين لونسيو لكم، رانا مفتوحين حتى العيشة ان شاء الله. ربي يوفق الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.